قويتك رئيس. معكم؟ ايه، مرتي وابني. لوين استاذ؟ رايحين نوصلوا على المدرسة. شو بدك بالمدارس؟ ما سامع؟ ما نفوتوا حدا، رجع. مين ما بفوتوا حدا؟ مسيحية. بابا، فاتوا تلاميذ على الصف. بس أنا من هون. بس المسيحية مقطعوا اليوم. بابا، اسمع شو عم بيقول لك الزلمة. خلاص. لك يا خيي، نحن من بيروت. بيروت؟ وحد الله يا زلمة، بيروت صارت شرقية وغربية وما بيخلوا المسلمين يقطعوا. جاي خيي، جاي يلا. نحن بأي بيروت لكن؟ الحقيقة نحن بالغربية.